التفت على مولاي امير المؤمنين وارفع عينك ويا مولاتي زينب ويا بزوياقه زينب تقول على اخوها الحسين خل نعاون زينب ما عندها صوت صيح حسين وش قبول جوابك هذا صيح حسين ويا بزوياقه ويا بزوياقه ليش ما يبطل ليش ما يبطل ليش ما يلا اخوي توكل ليش ما يبطل ليش ما يبطل ويا بزوياقه ليش ما حلويات لجل ما حد لك كاهن حلويات